يا مساء السجق، عاملين ايه؟ اخباركم؟ بصوا بقى، عشاء ولا اروع ولا احلى ولا اجمد من كده. هنتعشى النهارده عشوة بقى سهله وبسيطه. سجق بقى بلدي كده حلو. تعالوا نشوف الطريقه على طول علشان ما نتكلمش كتير. بص يا ست الكل، احنا طالما هنحط السجق بحاله يبقى عندنا كل حاجه جوليان. يعني مش هنبشر البصل بقى والجو القديم ده، لا، كله كده حلقان. والفلفل حلقان، والطماطم قطعيها بس مكعبات. وعندي السجق بقى هقطعه واخلي كل واحدة لوحدها كده، لكن مش هقطعه مربعات. طبعا هنحط عندي زيت وهسيبه يقدح كده حاجة بسيطة. وهحط عندي البصل والفلفل، وعندك فلفل الوان حطيه مش هيقول لا. بس كده هنشوحه مع بعض، وبعديها نحط السجق. تمام، يا دوبك بقى هيصفر كده، واحط كل الكمية عندي، وبعدها احط السجق، اديله صدمة ومقلبهوش كتير. تمام، بس كده انا هسيبه يتشوح بقى ومطولش عليكم. خد اللون عندي تمام، هبتدي ان انا احط السجق بقى هنا. طلعته من بعضه عشان هو كان مربوط في بعضه فما ينفعش طبعا. ما بحبش بقى ان انا السجق البلدي اقطعه مثلا مكعبات او مربعات، علشان ما هيبقى زي اللحمه المفرومه. تمام، فانا بحبه بصراحه كده بحاله، زي المحلات كده بيبقى طعمه تحفه. طبعا انا مش هقلبه كتير عشان ما يتعجنش، انا بس هاديله تقليبه كده، ارجه كده بالحله، واحط عندي البهارات، واحط الطماطم، واللي ناقص عندي احطه. وما بحبش بقى ازود الفلفل الاسمر او احط البهارات كتير، لان هو اوريدي العجينه بتاعته بتبقى مبهره، فهو مش محتاج اي حاجه. انا اصلا ما حطيتش ملح عليه لان هو مش محتاج ملح. هنا هنحط طماطمايه بالظبط، طماطمايه حمراء، ومعلقتين صلصه، بس كده عشان بس يدي اللون الحلو ده. ولما اديله بس عقد الميه بتاعه تبقى جوسي كده وتبقى جميله. هنقلب بقى الوصفه كلها كده مع بعض، وحطيت بس 7 بهارات، حاجة بسيطة مش كتير. تمام، هو ده اللي انا حطيته، 7 بهارات، ما حطيتش اكتر من كده. وهسيبها بقى تاخد تقليبة مع بعضها كده. وهحط شعرة سكر، تمام، يعني هي شعرة سكر بس اللي انا هحطها، بحيث ان هو يبقى زي الزبدة معايا. هنا هحط عقد مية بسيط مش كتير، علشان بس انا محتاجة ليها صوص كده يبقى حلو كده. الوصفة عندي طبعا جاهزة مع صوص الجبنة بقى اللي انا عاملاه، واللي انا هعمله لكم في فيديو ان شاء الله قريب. طبعا وصفة ولا اروع. طبعا هنا انت عايزة طحينة بقى، عايزة الصوص اللي انت بتحبيه، صوص الباربيكيو، مايونيز، كاتشب، زي ما انت عايزة. انا عندي بيفضلوا صوص الشيدر ده، صوص الجبنة الشيدر، صراحة بعمله حلو جدا. وهتحطي عندك بقى السجقية كده بالبصل بقى، بالفلفل، بالطماطم، وبحبة الصوص اللي بتاعه ده. ولا اجمل من عشاء يعني بصراحة. مفيش احلى من كده حقيقي. يعني تعملي بقى غدا، تعمليه فطار، تعمليه عشاء، زي ما انت عايزة. بصوا بقى، يعني بصي، روعة روعة روعة. انا ما حطيتش زيت كتير، بس هو منزل الدهون بتاعته صراحة. بقى ما تنسينيش بقى في الكومنت واللايك، وتعملي سبسكرايب للقناة، عشان طبعا ايه، كل جديد ان شاء الله تابعيني. وتشجيع بقى، كومنت تشجيعي. يلا باي باي يا حلوين.